السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة بنقول لكم جمعة مباركة ومرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. كيف كتشوفوا وهذا المقرر اللي ديما هنا خدامين عليه. إذا اليوم إن شاء الله غادي نكملوا آخر حصة اللي وصلنا في الصفحة 37. سمحوني أحدكم رقم نكمل للأسف توقف لي الفيديو بسبب ستوكاج معنديش، وكملت ورقة بورقة وعاد نعاود لكم ان شاء الله باذن الله. اول حاجه قبل ما نبدا ندير لكم واحد جوج ملاحظات. الملاحظه الاولى هو انا اللي بغى يتبع عبر لاشين مرحبا به، اما اللي بغى يتبع معايا درس بدرس يفهم كل شيء كيفاش تكتب الكونت بزاف الفوكابيلير شروحه بزاف ديال الحوايج، هو اننا غادي نخليكم اسفل الفيديو في ديسكريبشن الوصف غنخليكم الرابط ديال الواتساب ديال الجروب اللي كنقري فيه. واللي بغيت نقول لكم بان داك الجروب اطلعوا عنده غادي نورمالكم بريفي لولاد لا بنات يعني تلاميذ اللي كندير سوايع عن بعد. يعني ماشي فابور بيين كان يعني بالفلوس، غير هو ماشي الثمن اللي يعني 3 الحصص السيمانه ولا 4 الحصص كل سيمانه، يعني بواحد الثمن مناسب، الثمن اللي زوين. ولكن ماشي نقول لكم الثمن تطلعوا ندير الجروب الواتساب وغادي نهضر معكم. هذه الملاحظه الاولى، غادي نهضر مع ديالكم اللي كنبغي ندير لكم السوايع اللي ما عندوش نقص في الثمن، ماشي مشكل نتعاونوا بعضياتنا. هذه اول حاجه. سينو يعني كندير انا بالفرنسي الاولى اعدادي وكندير الابتدائي على حسب. وثاني هذه الملاحظه بالنسبه اللي بغى يكمل فلاشين ما عندوش هكا الله يحسن له، يعني يقدر يكمل فلاشين هو غادي معايا دقه حتى يفهم ماشي مشكل. ولكن السوي عن بعد كتفهموا اكثر. علاش كنهضر معكم في الواتساب وهذا الجروب ديال القرايه ديالي، هذاك الجروب اللي منظمو كنهضر ما كاينش واحد اللي بديت معاهم دابا حاليا وما فهمتوش شي حاجه كنخدم عليكم كنشرح معكم دقه بدقه ماشي بحال كنتو متبعين الدوز تقدروا تفهموا شي حاجه تقدروا تفهموا لا. هذه ملاحظه انت تطلعوا لعندي الجروب الواتساب ونهضر مع الاباء ديالكم اللي بغا يدير السوايع عن بعد لا هكا مرحبا به. ما بغاش بغا يتبع فلاشين مرحبا. ثاني ملاحظه بغيت نقول لكم بالنسبه للاباء والامهات والتلاميذ اللي طلبوا مني مقرر ديال الثانيه اعدادي والثالثه اعدادي، سمحوا لي بزاف ما قدرتش ندير مقرر. اولا الوقت ما عنديش، ثاني حاجه ما مقرر ما عنديش ما موجدوش، وثالث حاجه ما كيفيش ديال الوقت. اما باش يطلع لي شي واحد الواتساب يقول لي اخويا قرا معايا ما كنتش نقرا معاك فابور حيت انا اصلا ما عنديش وقت. هذاك الوقت اللي نخصص لك باش غادي نقرك فيه عن بعد تخلصني راه غير خايدو من وقتي، ماشي وقتي هذاك غير خايدو من وقتي. حيت راه طلعوا عندي شي وحدين قبل قال لك اودي حنا راه دايرين جروب في الواتساب خصنا استاذ. انا ما عنديش وقت نضحك عليكم، نقدر نقول لكم واخا ولكن مره عليكم مره نجي لكم هذاك ماشي وقتي، ما عنديش انا وقت عامر. كنقري هنا وكندير السوايع عاوتاني عن بعد وكنوجد عاوتاني شي دروس وشي مواد لمستوى اخر. هذا ما كان الله يحسن اليوان. المهم جوج ملاحظات اللي بنقول لكم سمحوا لي الاباء بزاف، ولكن بالنسبه الثانيه اعداد ثالث اعداد جبدوا لي مواضيع كتبوا لي في الكومونتيرات عندكم لاشين كتبوا لي عافاك استاذ بغينا هذا الدرس كيهضر على الكومونيكاسيون كونجيغيزون ديال التامنه وشي حاجه بحال هكا نوجدوا ماشي مشكل. يلا ندخلوا في الدرس ونبداو على بركه الله. اخر مره وصلنا في الصفحه 27. قال لك je complète le compte suivant en utilisant deux ou trois phrases pas simples. من خلال هاد الكم عطاونا البداية ديال الكونت حنا غادي نكملو. قال لك il avait une fois un jeune homme de 20 ans qui avait de belles ordinateurs qui avait un bel. قال لك كان واحد الدري اللي شاب اللي في العشرين de 20 ans عنده 20 عام وعنده واحد الحاسوب زوين. elle passait toute la journée à naviguer sur internet كيدوز الوقت كله كيخدم يعني نافيغي هي سير فين تبدا تقلب في الانترنت تبحث تلعب بزاف الحوايج كتسمى سير في تبحث. ان جور واحد النهار اشنو قلت لكم قبل؟ قلت لكم بان لي كونت فيما كتشوف هاد ان جور ان سوار ان متى كنديروا مورا الباسي سامبل اول حاجه، وثاني كيكون مجتمع غادي يوقع بحال مثلا كونت ديال مقيداش كانوا خرجوا خوتو يجيبوا ما ياكلوا فيهم الجوع. واحد الوقيته تودروا للغابه وشافوا واحد البلاصه فيها الضو مشاو تلاقى مع الغول وهربوا منه زيد. مثلا القصه ديال حطاب اللي كان غادي واحد الوقيته طاح ليه الفاس وبدا كيضرب هو الروح ديال الواد وزيد كاع لي كونطرا قريناهم. ديما تشوفوا هاد لانديكاتور دو طوم مؤشر الزمان ان جور كتعرفوا بان شي مشكله غادا توقع. حتى لنا متفقين مزيان. انا كملت لكم القصه. Elle avait une fois un jeune homme de 20 ans qui avait un bel ordinateur. Elle passait toute la journée à naviguer sur Internet. كيدوز وقتو كامل باش يبحر في الانترنت. Un jour, ses amis pirates prirent ses informations privées. واحد النهار
صحابو الهاك البيرات خداو لي تصاوروا، خداو لي معلومات البريفي يعني اللي بريفي سيريي. Les menaceurs, ils lui menacent de deux de publier ses photos ou de leur donner de l'argent. هاد الدو يا اما غادي ينشروا لي تصاور في الانترنت ولا غادي يعطيهم الفلوس. هذه هي القصه يعني انا جبتها من عندي كملت. دونك باش نشرح لكم بان فيما كنشوفوا هاد لانديكاتور دو طون كنعرفوا شي مشكل غادي يوقع. دابا نبدا الصفحه 28. صفحه 28 اش تيقول لك هنا؟ صفحه 28 تقول لك سيكونس 3 غادي يجي لو ديبي دان كونت، يعني مزال حنا نصايبوا لو ديبي دان كونت، البدايه ديال الكونت. متفقين؟ سمحوا لي دقيقه. لو ديبي دان كونت هنا كاين واحد النص كيهضر لو غران بير، يعني لو غران بير هو الجد. Elle était une fois un vieil homme qui était devenu très faible, ses yeux étaient troubles, ses oreilles n'entendaient plus de tout et ses pauvres vieux genoux tremblaient sous lui. Ses mains aussi tremblaient et lui tenaient si mal sa cuillère quand il était à table qu'il renversait souvent de la soupe devenue a même parfois manqué sa bouche. يعني قال لي كان ياما كان واحد السيد اللي كبير في العمر وكان ضعيف بزاف، عينيه مرونين ودنيه ما كيسمعش. راكم عارفين شي واحد اللي مسن كبير تيكون عنده هاد الاعراض. بي دو تو سي بوفر فيو كان عنده هادوك يعني الحنيكات تما بحال مجعجين، يدي ما مقادينش، يبدا ياكل كيبدا يطيحهم فوق الطبله، كيبدا يطيح الحريره، لا رجليه لا ركابي، وبالمرة كاع كينسى فمو. شنو فمو؟ واحد الناس كبار ما عندهمش السنان كيشريو واحد الفم بحال اصطناعي داير بحال هكا وكيركبوه كيسمى بحال السنان. هذاك تما قالك بالمرة كينسى فمو. كملوا. À la maison, on était dégoûté de cela qu'on finit par obliger le vieillard à manger dans un coin, derrière le poêle, où on le servait dans une grossière écuelle de terre, ne lui donnant que tout juste de quoi ne pas mourir de faim, jamais le manger à sa faim. يعني قال لك في الدار على ميزون كنا ديما كنعيفو منه، ديما كنعيفو بانه كياكل كيطيح الماكله وهكا وهكا. وكان كيضطر اننا نوضو ونشدو هذاك يعني داك الفي يعني داك الشارف ياك، ونحطوه في واحد القنت المورا واحد الحاجه، وكنبداو حنا نعطيو واحد كنجلسوه في هادي، كنعطيو الماكله في هادي اون كويي دو بوا. هادي من كتكون من خشب ولا شحال يعني كنعطيو الماكله في هادي ياك. كيبدا ياكل ولكن هو ما كيشبعش باش ما يموتش، وراه ما كياكلش حيت باش يشبع، هو كياكلها باش ما يموتش صافي. اي بوي ان جور ها انتم كتشوفوا على انديكاتور دو طون. اي بوي ان جور قلت لكم ان جور لي انديكاتور دو طون ان جور ان سمو عامه مرة ثانيه كنعاودها تيكون واحد الحدث غير مفاجئ ولا غير متوقع، شي حاجه غادا توقع اللي غادي تخربق لنا القصه، حيت القصه كتكون غاده واحد الوقت تيوقع واحد المشكل على حسب الكونت. يعني قال لك puis un jour واحد النهار ces pauvres vieilles mains tremblantes laissèrent échapper la malheureuse écuyer qui se cassa en le grondant, mais elle ne répondit rien et soupira seulement. On lui acheta une cuillère de 4 seaux en bois dans laquelle elle dut manger des hommes. قال لك واحد كان كياكل ويطيح شي حاجه ويهرس هذه اللي كان كياكل عليها، فهمتوني؟ اللي كان كياكل عليها. وبدينا كنغوتو عليه وكنبؤو ولكن السيد ما كيهضرش، يعني ساكت كيتنفس بصعوبه ولكن ساكت بحال مخنوق. اشنو داروا؟ اضطروا انهم يشريو ليه واحد العربه هي هادي فيها 4 الروايد بحال بروطه ويركبوا فيها ويبقى تماك ياكل، يجي كيدفعوه حتى ياكل. Devant le vieux grand-père assis comme toujours dans son coin à l'écart, son petit-fils âgé de 4 ans se mit à assembler quelques planchettes de bois qui s'efforçait de faire tenir ensemble. قال لك قدام هذاك يعني الشارف، قدام هذاك جدو الشارف كان جالس كوم بحال ديما dans un coin واحد القنت dans son coin à l'écart. Son petit-fils âgé de 4 ans se mit à assembler quelques planches. قال لك يعني حفيدو اللي عنده 4 سنين ناض بدا كيجمع واحد الخشيبات واحد الخشبات باش يصيبوا حاجه زوينه، ويقول لي كيف فتي لا lui demanda son père. قال لي باه اشنو كدير؟ قال لي c'est une petite orge que je fabrique, répondit l'enfant, pour faire manger papa quand je serai grand. قال لي با شنو قال لي انا كنصيب واحد البرويطه من الخشب باش من يكبر بابا نعطيه ياكل فيه. يعني شنو بغا يقول لك انا هذاك المشي يقول لك كما تودين كيف كان الاب تيوكل جدو
الاب تيوكل باه في واحد البرويطه وحطو في القنت، حتى الولد داكشي اللي يردو ليه. يعني من كبر الدري تا هو دارت لي نفس البلان، وهادي راه بصح هادي تقول كما تدين تدارو، هذا كاينه بصح. قال لك اون ريستا سيلونسيو ان مومون بوي تو لو موند كومونس ا بلوري. بقينا جالسين واحد اللحظات والعالم كلشي بدا كيبكي في الدار. On fait revenir le vieux grand-père à la table et on mangea toujours avec lui. ردينا الطبلة ولينا ديما كناكلو معاه دوبوي لو من داك النهار سون جامي لو غود. من داك النهار مبقناش كنأنبو ولا نغوتو عليه كونت وي اريفي دو سو تاشي او دو سو ريبوندر ان بو، ولا كيطيح شي حاجة ديال الصبة. الصب حد الناس كبار كيبغيو الصبات، ما عندهاش علاقه بالسنان، كيبغي الصبات في الطبله. علاش؟ لان الدري الصغير كان كيتعلم بان باه ديما كيحد جدو في القاند كيعذبو اللي كرسو الدري ولا في داكشي اللي كيجي عادي. قال حتى ملي كبر باه مي قال لي باه تعجب. فهمتوا النص دابا مزيان؟ قال لك à partir de ce texte من خلال هذا النص جو ديغاج كيل كاركتيرستيك دان كونت. دابا عرفنا شنو هو الكونت، عرفنا الخصائص ديال الكونت، لا فورمول دي ديبي دو كونت، وكاين ديبي لاكسيون فان لينمي البيرسوناج كاع هادشي كل ما عرف. الا ما عرفتوش هادشي ادو الفيديو الاول والثاني، ولا سينو عاودوا هادشي قلت لكم تسوي عن بعد، دروس التقويه والدعم عن بعد كتفهم مزيان. يعني كتبع مع السوايع دقه بدقه كيفاش كتب الكونت، كيفاش شنو هو الكونت، كيفاش من دقه دقه. اما فيديوهات هي كان فيديو كنلوح، ولكن نتمنى لكم تستافدوا. فكروا في هذا الموضوع ردوا خبر، راه ممكن نفرجوا على شي حاجه. روات انا كندير معكم جود. قال لك من خلالنا غادي نجبدو لا فورمول دي ديبي دو كونت، نجبدو الانديكاتور لا ستركتور، بزاف ديال الحوايج. هنا لا فورمول، شنو هي لا فورمول دي ديبي دو كونت؟ لا فورمول هي البدايه اللي كنبداو بها الكونت. لا فورمول دو ديبي دو كونت elle était une fois. مزيان شنو كاين تماك؟ ها هي elle était une fois. ديما elle était une fois، elle avait une fois، كان يا مكان كتعني البدايه ديال الكونت. elle était une fois la formule du début de compte. اش كاين عاوتاني؟ كاين الانديكاتور دو طون، انديكاتور دو طون، كاين ان جور، كاين لي طون بارفي اي لو باسي سامبل. هما كاينين بزاف، غير حنا نجبدو غير شي حوايج. فهمتوني؟ يعني اي نص اي كونت اي حكايه اي خرافه كتلقى فيما المعلومات. لا فورمول دو ديبي دو كونت بدايه القصه، والانديكاتور دو طون مؤشر الزمان، ولي طون هما الافعال والازمنه اللي مستعملين. بحال شنو مثلا هنا نشوف قال لك était une fois un vieil homme qui était le verbe être à l'imparfait, qui était devenu très faible. Ses yeux étaient l'imparfait. Ses oreilles entendaient l'imparfait entendre. نشوفوا هنا passé simple. Il soupira. Ah ouais, le passé simple. Soupir, le verbe soupirer au passé simple. Soupirer, soupirer, soupiraz, soupiram, soupirat, soupirer. يعني نص soupira الباسي سامبل. دونك النص كله فيما كنشوفوا لي فيرب اي لي طون هما الازمنه مستعملين. تنقراو النص مزيان من الاول حتى الاخر وكنشوفوا الازمنه. وغالبا كيف قلت لكم ديما في لي كونت تيكون باسي سامبل تيكون بارفي، هادو هما اللي حاكمين النص. بالمره كتلقى البريزون، كتلقى باسي كومبوزي، كتلقى، ولكن هادو ما كتلقاو بزاف. الا لقيتو النص غتلقاها هي اون ريستا سيلونسيو باسي سامبل. صافي داكشي قلت لكم كونجوغيزون مهم وكيتحفظ. داكشي اللي عطيت لكم اول حصه بديت لكم به. ندوزو السؤال الاخر. قال لك جو ريليف لي زيكسبرسيون كي كاركتيريز لو فييار. جو ريليف استخرج تعابير زيكسبرسيون كي كاركتيريز اللي كتميز هذاك لو فييار، يعني الشارف، يعني الرجل المسن. شنو هما؟ هو قلنا انه فياي مسن، فابل ضعيف، زيو تروبل عيني مرونين، سوغ ما كيهضرش، ترومبل يعني كيتزعزع كيبدا يتحرك راسو. في بحال تنقول فيه كيبدا يضحك. الناس كبار كيفاش كيكبروا كيبداو يتزعزعوا رؤوسهم، ما تيقدروش يتمشى، كيبدا يدي يتزعزع، كيبدا كياكل. داكور. هنا نشوفوا ثلاثه. قال لك je dégage le comportement de la famille envers le vieillard avant et après la fabrication de l'oge après par le petit-fils. هنا كنعرفوا في النص بان في الاول كانوا كيشدوا هذاك الشارف، يعني الاب ديال الاب، يعني جد الحفيد كان كيشدوه كيحطوه في واحد القنت، كيجيبوا ليه واحد البرويطه تيكس عليها ويحطوا ليه واحد السبه، واحد الحاجه كبيره كياكل بوحدو بحال شي كلب هكا مثلا. من بعد شنو هو التصرف ديالهم؟ فاش نوض الدري صغير وقال با حتى انا فاش كبرت انا غادي نجلسك تماك. دونك هنا هذا شنو السؤال؟ هذا ثلاثه. قال لك افون هي من قبل،
افون ازون ديغوتي كانوا كيعيفوا منه، ازون ديغوتي دو لوي كانوا كيعيفوا منه. كان لوي ميتر دون زان كوا وكانوا كيحطوه في القنت ومال تخيت كيعملوا بواحد المعامله خايبه. هنا هادي قبل، ولكن ابخي من بعد ابخي كاين لو روغري الندم انهم ندموا علاش كانوا كيديروا ليها هكا، وكاين لو ريسبي لو ريسبكت هو ولاو كيحترموه اونون جامي لو غروندي وما عمرهم كانوا كيأنبوه. يعني ما عمرهم كانوا كيأنبوه في الطعام مع يعني ما عمرهم ما بقى تقول لي علاش كطيح الماكله وعلاش. هنا هادو هما التعابير اللي من بعد اللي افون و اب، يعني قبل ومن بعد. دابا ندوزو الصفحه 29. 29 ما فيهاش شي حاجه، فيها لا ليكتور القراءه. جو مونطرين اتدرب، جو مونطرين ا ليغ لي مو اي لي فراز سويفون، نتدرب باش نقرا الكلمات الجمل. اوج اوج écuelle écuelle tremblante tremblante répondre répondre. Ses yeux étaient troubles, ses yeux étaient troubles. Ses pauvres vieux genoux tremblaient sous lui, ses pauvres vieux genoux tremblaient sous lui. On le servait dans une grossière écuelle de terre. On le servait dans une grossière écuelle de terre. Tout le monde commença à pleurer. Tout le monde commença à pleurer. ثانيا je m'entraîne à jouer par les gestes le rôle du vieil homme appartient. يعني من خلال هذا النص هذا اللي هو هذيك اللي قريناه، قال لك انا اتدرب من خلال اللعب وهذوك لي جيست هما الحركات اللي بيدين وبالوجه وبزاف الحوايج، الدور ديال هذاك الشارف هذاك الراجل الشارف. قال لك يعني غتبقى انت كتهضر وانت مثلا كتزعزع يديك كتاكل شي حاجه كطيح في الطبله، يعني كتمثل، فهمتيني. Elle était une fois un vieil homme qui était devenu très faible. Ses yeux étaient troubles, ses oreilles n'entendaient plus du tout, et ses pauvres vieux genoux tremblaient sous lui. Ses mains aussi tremblaient, et elle tenait si mal sa cuillère quand il était à table, qu'il renversait souvent de la soupe devant lui, et même parfois manquait sa bouche. يعني انت كدير الضوء ديال الحكواتي، يعني بحال شي واحد اللي كيدير مثلا حكواتي، يعني شي واحد مثلا اللي كيبدا كيمثل، بحال مثلا عندنا هنا في جامعة في مراكش كتبدا تمثل، كتبدا دير حركات بيديك بفماك لي جيست بحال هكا صافي. يعني كديروا الدور ديال الحكواتي، يعني كتبداو تاكلوا كتبداو المهم كيف قلت لكم هنا غادي تقلدوا داك الشارف انه جالس قدام الطبله وكياكل وكيطيح الماكله، وزعما ديروا شي وحدكم زعما كيأنبوا كيغوت. يعني هنا الضو ديال الحكاوي ما كاينش هنايا، كتبدا تعاود صافي. يعني ما كاين والو في هاد لاباج كلها، انتما كتشوفوا ما كاين والو ياك. هنا غادي نمشيو للصفحه 30 نشوف واش كاين هنا. هاد الكتاب هذا ديال هاد العام هذا باش تبين انهم كيعطيوكم بجوج ورقات اساسيه، يعني ما باقي تقول لك غير جاوب. هنا راه ما كاين والو، هنا صفحه 30 و 31 هنا تيقولوا لك ها شنو دير مثلا لا ستركتور دو ديبي دو كونت لا فورمول. كاين غير مراجعه كل فيما تشوفوا هاد الشيء الخضار والصفر هنا مراجعه، هذوك ماشي شي حاجه ماشي تمارين، هذوك غير التدريب غير مراجعه. غنمشيو دابا للصفحه 33. صفحه 33 قال لك ديكري. دابا انا غادي ندخلوا في واحد الدرس جديد سميتو يعني ديكري لي بيرسوناج ان كونت، غنوصفوا الشخصيات ديال الكونت. كيف قلت لكم الشخصيات ممكن يكونوا يعني من بالبشر، ممكن يكونوا حيوانات، ممكن يعني كتوصف. وباش توصف كاين واحد الكلمات يدو شروحها غادي نعطيهم لكم بغيتهم كاملين تحفظوهم وتفهموهم مع الوقت. اللي كيحفظ الطياره غادي يحفظهم، واللي كيحفظ الكتابه يكتبهم يحفظهم. علاش؟ باش ملي تفهموا هذوك الكلمات انا نقول لك انا نقول ولا الاستاذ يقول لك فيغ موا ان اوتو بورتري دو توا، يعني كتب لي على راسك، كتكتب لي انا ضعيف، انا صحيح، انا قوي، انا ذكي، انا ما كنحفظش، انا اناني، انا ظريف. هادو كامل كيسموا اوصاف كامل اللي نكتبهم لكم. هنا قال لك ليكتور ايدونتيفي لو بورتري فالوريزون دان بيرسوناج. هنا دابا انا نوريكم واحد الجديده. فالوريزون البورتري فالوريزون هو الوصف اللي زوين، وبورتري دي فالوريزون الوصف اللي خايب. بحال مثلا واحد نقول لك اناني، مغيار، ما كيبغيش يدير الخير، ما كيبغيش يعاون، عصبي، هادو كيسموا حوايج خايبين. واحد اللي فيه حوايج زوينه نقدر نقول لك ظريف، كيبغي يساعد، كيبغي يعاون، كيبغي يضحي، باشوش يعني كيضحك مع اي واحد، كيلعب، كيدخل، هادو كيسموا فالوريزون. هنا راكم كتعرفوا هذا كاع الناس اللي الدراري صغارين مبليين بالرسوم كيعرفوا سبونج بوب.
حنا بالفرنسي تنقولي بوب ليبونج، يعني سبونج بوب. راكم تفرجتوا في الرسم ديالو، راه كيدوز بزاف الفيلم. قال لك انا جيكوت اتونتيفمون لو تيكست با مون بروفيسور، نتصنت بتأني واستماع للتيكست اللي يتقرا من طرف الاستاذ، حيت كاين شي اسئله انا ما كنخرجش عندهم علاقه بالاستاذ، ما عندهمش علاقه بيا. يجي شويه يقول لك لا ما درتش لك التمرين، خاصني راه داك التمرين انا ما راه الاستاذ هو اللي كيعطيك، انا كنقول لك اللي كاين في الكتاب باش نتفقوا. هنا قال لك جيكوت، هنا عطاكم الاستاذ في رقم واحد صفحه 33 عطيكم واحد التكست وانتم غادي تسمعوا مزيان. جو ريكوبي لو نون دي بيرسون ديكري. هنا نورمالمون غادي يهضر لكم على هذا شو كان ليماج. هذا شو سميتو؟ هذا سميتو بوب ليبونج، اللي بالعربي تنقول سبونج بوب. بوب ليبونج، شفتو؟ بوب ليبونج اللي هو هذا. نجو ديجاج استخرج. هنا ما عنديش التكست عند الاستاذ، ولكن على من خلال الصوره ما فهمت. لا كولور دو سيزيو، لا كولور هو اللون، لا كولور دو سيزيو كي دايرين عينيه. لا كولور دو سيزيو، لا كولور دو سيزيو بلو، عينيه زرقين مزيان. لا كولور دو سابو، اللون ديال الجلده ديالو جون. لا كولور دو سا كرافات روج، يعني اللون ديال الكرافاطه روج. لا كولور دو سون بونطالون سروال بغان، ها انتم كتشوف هاهي كرافات حمراء، السروال غران، سروال بغان، لابو جلة جون صفراء، عيني زرقين. Parmi les mots suivants, je souligne ceux qui sont cités dans le texte. هذا أربعة ما جاوبتكمش عليه، كيف قلت لكم هذا عنده علاقة بالتكست اللي غادي يفتح لكم الأستاذ. هاد الكلمات هادو واحد الكلمات اللي غادي يكونوا في التكست ما عنديش، كاين عند الأستاذ. يعني هذا باش نتوما تتبعوا النص. جو كوبي اون كاليتي مورال دو بيرسوناج، نكتب كاليتي مورال، يعني واحد الصفة مورال يعني هي ذهنية ديال هاد البيرسوناج. انا قلت لكم مثلا انه اوبتيميست متفائل، جينيروس خي انرجيك حيوي يعني فيه الطاقه. اوبتيميست متفائل، راه في هاد الدرس اللي تحفظوا الصروحه بزاف. اوبتيميست يعني هي متفائل، جينيرو سخي اي انرجيك في الطاقه. نمشيو ستة. قال لك جو ريكوبي لو تيكست اون اوتر، نعاود نقرا التكست بوي جو رومبلاس. هاد الشيء عنده علاقه بالتكست، ولكن انا خرجته من ليماج. هذا عنده علاقه بالتكست. التكست قلت لكم ما عنديش كاين لوسه، ولكن انا خرجتهم من ليماج. ممكن يكونوا بحال. المهم كان صح، ولكن ما كانش تبعوا من الاستاذ. النون دي بيرسونال، سميت البيرسون كنهضروا عليها بوب ليبونج. ها هي النون دي بيرسوناج بوب ليبونج. سي كاليتي فيزيك، يعني سي كاليتي هادوك صفات ديالو فيزيك. باش نقول فيزيك هي الهيئه. زيو بلو يعني زرقين، دون ايكارتي اسنانو بحال المرسين. سي كاليتي مورال صفات الذهنية، نايف نية، ديناميك يعني حيوي، واوبتيميست متفائل. ساتوني فيستيمونتير، اللباس ديالو شوميز بلون. فاش نقول ساتوني فيستيمونتير هو اللباس، يعني شنو لاباس، اللون كتعطي اللون ديال اللباس. وزيد شوميز بلونش، لابس واحد الشوميز في البيض، كرافات روج، كرافاطة في الاحمر، بونطالون بغان وسروال في البغان، وشوسيت بلونش. شوسيت بلونش يعني تقاشر بيضين. لي زادجيكتيف اوتيليزي هنا ما خدمتهمش، هادشي عنده علاقه بالنص. وفيرب تاني ما علاقه بالنص، غير هادو من ليماج من الصوره صافي. ندوز سابعا. جو ديغاج لانتي دي بورتري دو سو بيرسوناج، فالوريزون ولا دي فالوريز. استخرج طبيعه ديال هادشي اللي وصفنا هاد السيد هذا، يعني نجبدو لي كاركتير الاوصاف ديالو. قلنا فالوريزون هي شي حاجه اللي زوينه، ودي فالوريزون شي حاجه اللي خايبه صافي. يعني جبد الاوصاف ديالو فالورين، الاوصاف الزوينين سبونج بوب. بحال من شنو درت انا ايمابل محبوب، بولي مهذب، يعني هادي فالوريزون حاجه زوينه. وكاين بورتري دي فالوريزون مواصفات اللي خايبين، بحال مثلا انه بوغ خواف، ال امبيت لي زوتر يزعج الاخرين. هادو كيتفهموا. ندوزو لثامنا. Je reconstitue les caractéristiques d'un portrait valorisant. يعني نركب les adjectifs valorisants.
سوسيال من بعد كنعطيه عليه حوايج واحد اخرين، انه سوسيال اجتماعي، انتيليجونت كي بون زوين لذيذ. يعني كل واحد كيفاش كيشوف هاد المواصفات. يعني راكم كتعرفوا سبونج بوب، قريتو عليه، تفرجتوا في الرسوم، راكم كتعرفوا المواصفات ديال كل واحد، عطيو واحد المواصفات. دابا انا التاسعين كاين هي لا ليكتور، القراءة. جولي لو تكست دي مانيير اكسبريسيف، نقرا النص بواحد الطريقة واضحة ومسموعة. صافي، هنا جولي لو تكست دي مانيير اكسبريسيف، التكست يعطاك من الاستاذ غادي تعاودوا تقراوه، ولا غادي يقدر يعطيكم شي ورق تقول لكم نتوما تقراو النص. ندوزو للجهة الاخرى. هنا هادو اللي فيهم بالاحمر كيتفاهموا. صافي، كاين لو بورتري فالوريزون، ادجيكتيف فالوريز. فاش كنشوفوا البورتري فالوريزون ادجيكتيف فالوريزون يعني المواصفات اللي زوينين، فالوريزون حوايج زوينه. باش عارف واحد الحاجه، كاين لاسبي فيزيك وكاين لاسبي مورال وكاين توني فيستيمونتير. لاسبي فيزيك هي الهيئه، كنوصفوا ليه الهيئه، ولاسبي مورال هو دينيا، ولاسبي فيستيمونتير اللي هما الحوايج ولا الملابس، باش نكونوا متفقين على هذه النقطه. صافي، فاش نقول لكم انا لاسبي فيزيك يعني الهيئه كتوصف بحاجه زوينه، بو بي زوينه، فورش قويه، اليور اتليتيك، فيزاج سوريون، روغاردو الوجه مبتسم، عندي النظرات زوينه، ليفر فين، ليفر مش نايف، رقاقين، ني فيير، ني في عنده النيف. هنا اسبي مورال دينيا تنقولو بون انتيجون زوينات، كيا اونيت يعني بكرامه بشرف، سامباتيك، التخويست، سوسيابل اجتماعي، خوفيال ولا خوفيال يعني انا بشوش، والتخويس محب الاخرين يعني صفات لي زوينين. واسبي فيستمون تاع الحوايج، فيتمون نوف انصمبل سورتي عندي حوايج جداد، شوا دي كول ريوسي كيعرف يختار الملابس اللون ديالهم زوينين، ابيون فولور اون سوا ونتيس عنده الحوايج من القطان من الحرير. دونك هادو كاملين كيحفظوا، هادو كيتفهموا كيحفظوا، اللي كيحفظ راه يحفظهم، واللي ما كيحفظش يبدا يكتبهم، يكتب لنا كل نهار يراجع الدرس وغادي يحفظهم، تراجع تبدا تستعملوهم بزاف. جو ريانفيستي نكملو. جو كومبليت لو بورتري دو بوب ليبونج ابارتير، نكملو هاد البورتري ديال بوب ليبونج ابارتير دو ليماج. فاش نقول ابارتير دو ليماج من خلال الصورة، فاش نقول ابارتير دو تكست من التكست. يعني شنو دارو هما هنا؟ دار بورتري فيزيك، الهيئة ديالو مع سيل بي بوش، يعني في الهيئة وصفو بي رجليه والفم و يعني رجليه قاعدو فيزيك. وتوني فيستيمونتير قاليك شوسير يعني يوصفوا لي الصباط والتقاشر. اما بورتري مورال نتوما لا ديرهم من عندكم، هذا كاش من شنو ثمانين بورتري مورال. ما كاين بزاف ديال الحوايج عليه زوين، انا اختاريت هادو. درت سوري مبتسم، سوسيال اجتماعي، اوبتيميست متفائل. تقدروا ديروا انتيليجونيت كي اي حاجه، المهم تكون شي حاجه زوينه. هنا نمشيو جو كومبليت لون دي فراس، نكمل الجمل. جيم ديسان زانيميكار، احب الرسوم المتحركه. علاش؟ جو نيم با لا احب كل واحد والراي. كاين اللي يقول لك انا كنبغي الرسوم المتحركه علاش، وكاين اللي يقول لك انا ما كنبغيش الرسوم. يعني كل واحد وحر، غير هنا نتوما كتجاوبوا. المهم انا نعطيكم جمل من عندي. جيم لي ديسان زان، كنبغي الرسوم المتحركه كار ال ميد ا فواياج دون لور موند كي ايماجيني. كنبغي الرسوم المتحركه لحقاش كيخليوني نسافر العالم ديالهم الخيالي. جو نيم با لي ديسان زانيمي، ما كنبغيش رسوم متحركه لحقيتاش. علاش؟ لحقت ما كنفهمش التواصل ديالهم لوختهم كيفاش با دي موفمون دي بيرسون اللي كدار من خلال حركات ديال الاشخاص. هادو غير كل واحد الراي ديالو. كيف قلت لكم كاين كيبغيهم غير هما عطاوكم السؤال باش جاوبوا هكا وهكا. مزيان. هنا قال لك 3، غادي نشوف تماك 3. هنا قال لك جو شيرش با مون بروجي، نقلب با مون بروجي دون ان كونت من خلال كونت élémentaire portrait valorisant puis je note dans tableau suivant. دونك هنا غادي نقلبوا على شي حاجه، شي شخصيه في شي كونت ولا في جوجل مثلا كاع، ولا مثلا على نون دي بيرسون سميت الشخصيه واليمون دي بورتري العناصر ديالو. انا جبت لكم واحد الشخصيه من عندي، تقدروا ديروا بزاف، تقدروا كاع ديروا مقيدش. انا مثلا تقدروا ديروا البيشرون، تقدروا ديروا لا سورسيه، اي شخصيه فهمتيني، وتهضروا عليها واش زوينه ولا خايبه. هنا قال لك اليمون دي بورتري، ما قال لك لا زوينه، قال لك كاين اليمون عناصر الوصف. الا قال لك فالوريزون كتعرفوا توصفوا بحاجه زوينه، دي فالوريزون حاجه خايبه. اتفقنا؟ الطريقه هذه خصها تحفظ.
نعرفش معاكم. انا اختاريت انا واحد ناروتو شيبودين. ناش كتعرفوا ناروتو ولا لا؟ يعني اليمون فو، انا حمق، امي ذا ممتع، اتيغ مثير، وكوراجو شجاع. هنا تختاروا اي حاجه بغيتو في لي كونت، على لي كونت وحطوا شي شخصيه، حيت ما يمكنش نخرج، كاين تحاولوا نتوما هادي تخرجوا من راسكم. صافي، غادي نمشيو للصفحه 35. 35 قال لك ديكريغ بيرسوناج دي كونت، قال لك ايدونتيفي لو بورتري دي فالوريزون. دابا هادي فالوريزون قلت لكم، دي فالوريزون هي حاجه اللي خايبه، غادي نوصفوا شي واحد بحاجه خايبه. جولي جو كومبرون، اقرا وافهم. جولي سيونسيوزمون، غادي نقرا لكم النص وغادي نشرحوا لكم، وانتم غادي راه في الاول كنشرح لكم النص غير باش تفهموا الكلمات، او من بعد نتوما ماشي خصكم تفهموا ريوسكم. لو مونستر بوالي، لو مونستر بوالي هو الوحش مزغب اللي انت عنده الشعر بزاف، يسمى لو مونستر بوالي. Au milieu d'une sombre forêt, dans une caverne humide et grise, vivait un monstre poilu et laid. قالك وسط واحد الغابة مظلمة، في واحد الكافيرن مغارة humide et grise، كان عايش واحد الوحش المشعر ليد. ليد كان خايب. Elle avait une tête énorme posée sur de petits pieds ridicules. كان عنده واحد راس كبير اللي كان كيديرو وسط بحال ملوي ولا داير على دوك الرجلين. Ce qui l'empêchait de courir, كيخليه باش يجري. Elle ne pouvait donc pas quitter sa caverne. Elle avait aussi une grande bouche. ما عمرهم كان كيغادر المغارة ديالو، كان عنده فم كبير. De petits yeux glauques، كانوا عينيه صغار ولكن مخيفين تيخلعوا. Et de longs bras minces qui partaient de ses oreilles qui lui permettaient d'attraper les souris. وعنده واحد يديه رقي وكان اللي كيخرجوا ليه من تحت ودنيه وكيقدر يشد بهم الطبات الفيران. Le monstre avait des petits des poils partout. وكان عنده حوايج واحد اخرين. اوني دي بيي دون زيو، كان عنده النيف ورجلين والظهر والسنان والعينين. Ce monstre la rêvait de manger des gens. هاد الوحش هذا كان كيتمنى ياكل الناس tous les jours. Elle se postait sur le seuil de sa caverne. كان ديما كيكون في المغارة ديالو وتبقى تيقول بواحد الضحكات استهزاء avec des ricanements sinistres. المهم نكملو. فين وصلنا؟ قال لكم هاد الوحش هذا كان كنتمنى ديما انه يحلم ياكل الناس tous les jours كاع الايام. et se postait sur le seuil de sa caverne. ديما تيكون في ديك المغاره كيبقى تيقول بواحد الضحكات استهزاء، كيبقى تيقول بروميي كي باس جو لو موج، يعني الاول اللي غادي يجوز غادي ناكلو. مي جامي جون سو باسي par là car la forêt était bien profonde et bien trop sombre. وما عمرو ما حتى شي واحد من تماك، لحقاش الغابه كانت ديما مظلمه وكانت ديما في العمق كانت بعيده. Non, je consulte un dictionnaire، يعني نستعمل واحد dictionnaire pour expliquer le mot suivant، باش نشرح الكلمات عندي جا شرحهم هنا. نورمال مونستر هو الوحش نو ماسكولين. تنقولوا ان مونستر est un être imaginaire qui fait très peur، هو واحد الشخص خيالي qui fait très peur اللي كيخلع. كافيرن هي المغارة او الكهف نو ماسكولين. كافيرن هذا نون فيمينا، هذا راه خطيت نون فيمينا. Une caverne. Une caverne est un grand creux dans un rocher qui peut servir d'abri ou d'habitation. يعني هي واحد المغارة اللي كيسكن فيها واحد شي ناس ولا شي وحوش تكون ديما فيها. Poilu, adjectif, هي مشعر. تنقول لي poil recouvre le corps de certains animaux et certains parties du corps. يعني هذاك الشعر تيكون مخطي الجسد ديال شي بعض الحيوانات، هو هذاك يعني بوالي ومشعر، يعني الشعر بزاف. ريديكول مضحك مثير للسخرية. فاش نقول ريديكول هي مضحك مثير للسخرية، ادجكتيف يعني ماسكولين يعطوني انفي دو رير اي دو سون موك، يعني كتعطيك واحد النعشة ولا واحد انفي، يعني كتخليك انك تضحك على الاخر تستهزأ منه. ريديكول. اوكي غلوك. كاين غلوك كي بور، غلوك مخيف كي بور. ريكالمون سينيستر ضحكات استهزاء، ريكالمون سينيستر ما ضحكات استهزاء. ندوز الثاني.
Je relève dans le texte les adjectifs qui caractérisent le monstre. استخرج من النص الأوصاف اللي كيدلوا على هذاك المونستر. ديما في النص كيقولوا لك كتجبد لي الكاركتر الأوصاف كيدلوا ديك الشخصية. هنا شنو كيدير لنا بوالو؟ قلنا فيه الشعر، ليد خايب، اون تيت انورم، راسو كبير، كون بوش فمو كبير، بوتي ديو كروك عينين صغير مخيفين، اللون بغا مانس اكسيتيرا، ويدي طوال ورقاق. هنا ثالثا جو ديجاج لانتير دي بورتري، نجبد الطبيعه ديال هذا البورتري هذا ديال كيفاش داير هو، حيت قلنا كاين بورتري فالوريزون وكاين بورتري ديفالوريزون. يعني بورتري فالوريزون هو شي واحد فاش كنوصفوه بواحد الحاجه زوينه، وكاين بورتري ديفالوريزون شي واحد كنوصفوه بواحد الحاجه خايبه. جو ديجاج لانتير دي بورتري دي مونستر، يعني هنا نورمالمون هذا وحش، كيفاش غادي يكون اصلا هو خايب ياك. والمواصفات اللي عطاو مواصفات ديفالوريزون يعني خايبين. دونك غادي نقولوا هنا لا ناتور دي بورتري دو مونستر اي ديفالوريزون، هاي درتها يعني لو بورتري ديفالوريزون. ندوز رابعا قال لك جو غولي لو تكست، نعاود نقرا النص اي جو كومبليت لاغري سي فو، نكملوا بهاد لاغريات. كاين اليمون ديكري وكاين ادجكتيف اوتيليزي. اليمون ديكري هنا كاين مونستر الوحش كيفاش داير، تيت بي بوش زيو بغا اوغاي، يعني هنا هما عطاونا عناصر ديال الوصف، يا اما كيعطيكم العناصر نتوما تصاوبوا في النص، ولا هما تيقول لك جبد لي مواصفات من النص. وكاين لادجكتيف اوتيليزي ماشي بالنسبه للمونستر. كي داير مونستر؟ بوالو يعني مشعر فيه الشعر بزاف، مونستر بوالو. تيت كي داير التيت؟ انورم يعني راسو كبير. بي رجلين ريديكول. بوش غراند. زيو بوتي. غلوك بغا لون مانس. هنا اوغي هي اللي قلبت ما لقيتهاش في النص، ما لقاش كيف دايرين لي زوغاي يعني ودني، يعني ما قلب. دونك غادي تبقى خاوي ولا تشوفوا الاستاذ شنو يقول لكم. خامسا جو ريليف لي دو فيرب على لامبارفي كي سيرف هذيك، نجبد جوج افعال في لامبارفي كيخلينا نوصفو. نورمالمون باش كنوصفو كاين اللي كنستعمل الفيرب اتر و افوار، هادو جوج اتر و افوار، يعني جوج الافعال في النص اللي خلاونا نوصفو اتر ايتي افوار ابي. بحال مثلا جينا نقراو النص نقول لك اليتي. اليتي هاد القاعده هاد المثال غادي نهضروا عليها من بعد. اليتي اللي داو الفيرب اتر على لامبارفي، و elle avait une tête énorme le verbe avoir à l'imparfait. ياك مزيان. سادسا جو ريليف لو كاركتير دو مونستر ابارتي دو ليكسبريسيون، نجبد التعبير ديال هاد المونستر هذا من خلال هاد الكلمه هادي. ريكلامون سينيستر يعني ضحكت مثل الكاركتير ديالو، يعني باش وصفوه. انا ربما قلت ديفافورابل يعني وصف خايب. ربما كنت ضحك السيد اللي كان كيدير هو، نقول ديفافورابل يعني كاركتير يعني وصفته بديفافورابل ما مزيانش. نتوما تشوفوا الاستاذ شنو يقول لكم. سابيان parmi les titres suivants j'entoure celui qui convient de ce texte. un monstre dangereux يعني من خلال هاد العنوان هادو parmi les titres suivants هاد العناوين نجبدو شنو اللي كيلائم النص. un monstre dangereux, un monstre ridicule, la caverne humide. هنا كنهضروا وحش خطير، الوحش ريديكول، وهنا لا كافيرن هنا المغار. هنا مكنهضروش هادي، مكنهضروش كنهضروا على هادي. un monstre dangereux يعني وحش خطير، يعني وحش خطير. هذا هو العنوان ديال هاد النص هذا اللي كنهضروا عليه. صافي هنا جولي، هنا تمنية لا ليكتور، جولي لو تيكست مان اكسبريسيف. هنا غير لا ليكتور هاديك هي القراءة هادي. بان ندوزو عاوتاني دابا البورتري دي فالور. قبيله شفنا بورتري فالوريزون شنو هما لي زادجكتيف اللي فيه. دابا بورتري دي فالوريزون شنو هما لي زادجكتيف اللي فيه؟ كاين لاسبي فيزيك، كاين مورال، كاين اسبي فيستيمونتير. فيزيك هو قلنا الهيئة، ليد غيدي روغا ابسون يعني خايب، و روغا ابسون هما بحال تنقولوا ما شوفات خايبين. روغا ابسون يعني شوفات اللي غائبين، نقصد بها شوفات خايبين. هنا اسبي مورال ذهنيا قلنا اروغون دور ديزاغريابل انيرفي فخوا فيو اوستيل اندسكري امبولي جالو. هادو الكلمات كاملين كتبهم لك انا في واحد، كنتبهم لكم كاملين في واحد البلاصه باش عاد تراجعهم تحفظهم تبداو تعرفوا انكم ديروا لا ديسكريبسيون يعني ديكريغ ان بيرسوناج، ان بيرسون ولا ان بيرسوناج يعني واحد الشخصيه، ممكن يكون حيوان، ممكن يكون انسان ولا اوبجي. دونك هنا عين بين الحوايج اللي خايبين في المورال دينيا. نقدروا نقولوا بان شي واحد دمو بارد، عصبي، غايور، امبولي، ما محترمش، غضبان دغيا كيتعصب، قاص في طبعه، متكبر، متعجرف،
كاع هادو كيسماو اسبي مورال. واسبي فيستيمونتيل الحوايج هو فيتمون ايزي الحوايج مستعملين دي زايون انصامبل مال اسورتي ابي اون بو عنده ابي اللباس ديال الجلد الاحمر ولا هادو كامل كيسمو اسبي فيستيمونتير، يعني كنصوب بحوايج خايبين. انا ما يمكنش نحفظو كلشي، تحفظو شويه بشويه. انا جو مونطرين جو ريبون كيستيون سوفون، نجاوبو على هاد الاسئله. سمونس تخيتيل دونجور، هاد الوحش دابا اللي هضرنا عليه واش هو دونجور؟ وي الي دونجور. سمونس تخيتيل بو، واش هو زوين؟ نو سمونس ني با بو. فين كتبتها لكم هنا، ها هي. وي الي دونجورو، نو ان ني با بو. ندوزو ثانيا. جو شيرش دون دي كونت، je cherche dans des comptes non non. Si vous rencontrez سمونس، هلا تلاقيتو بهذا الوحش قولوا وي ديريفو، شنو غادي تقولوا ليه؟ الا تلاقيتو بيه شنو غادي تقولوا له؟ ولكن ولا شنو غادي ديروا؟ انا كتبت جو كور سون زاي، غادي نهرب بدون توقف. كل واحد كاين اللي يقول لك انا متجمع معاه، كاين اللي يقول لك انا واجو، كاين اللي يقول لك انا ندار معاه. كل واحد والراي ديالو، كنحترم الراي ديال كل واحد، يعني كل واحد تفكيرو، كل واحد راي. غير انا كتبت لكم جو كور سون زاي، يعني غادي نهرب بدون توقف. جو réinvesti. Je cherche le contraire des adjectifs ci-dessous pour les utiliser dans la description. نستعمل هادو ونعطيو الكونترا ديالهم. هادو تما كيتحفظوا، هادو راه كيتحفظوا حتى هما باش المره الاخرى تعرفوا توصفوا اي حاجه. راه انا كنجي وكنتعذب كنكتب لكم الدفتر باش نشرح لكم باش نفهم لكم. لما باش يحفظ شغل والك، ما باش يفهم شغل والك، على الاقل تفهموه. ليد الضد ديالها بو جوري، يعني شي حاجه خايبه الضد ديالها زوين جوري. ايمابل ديزاغريابل انورم، يعني كبير الضد ديالها مينيسكول ضعيف. ايمابل محبوب، ديزاغريابل غير محبوب. اونيت مالونيت، اونيت بكرامه بشرف، مالونيت ما عندوش شرف. بوتي صغير الضد ديالها غرون. جونتي ميشون ظريف، قبيح غرو غليظ. ميغر مانس رقيق. سوريون تريست، سوريون مبتسم. تريست حزين. فابل ضعيف. فور قوي. هادو الاضداد، هادو كيتحفظوا، ها هما كتكتبوهم وتحفظوهم. بالنسبه لكي يحفظ راه يحفظ، وبالنسبه لمن كيحفظش يبدا يقراهم كل نهار، يراجع مراجع حتى تحفظوا. هذا ماش نديرو معاكم، لان هذا كيتعلق بكم نتوما. ماشي ديما كنخرج لكم هاد الحوايج، كاين حوايج نتوما اللي خصكم تخرجوهم، تعتمدوا على راسكم. حيت نخرج لكم انا كلشي ما غادي تعتمدوا كاع على راسكم. ملي قال لك جو شيرش دون دي كونت، قلب في لي كونت لي ادجكتيف دي فالوريزون، اوصاف لي فالور اللي خايبين كي كاركتيريز لي زينمي، اللي كيوصفوا لي زينمي اللي هما الاعداء ديال البيرسوناج برينسيبال. كوم لوغر، مثلا وصفوا لوغر، لا سورسيير ساحره، المونستر الوحش. بوي جو ميتري، يعني يا اما نقلبوا في لي كونت ديال المقيدات ولا شي كونت تمشي لجوجل وديروا لي كونت، مثلا كونت سورسيير، كونت لوغر، وجبدوا بزاف ديال لي كونت وتقراو تخرجوا دوريوسكم. هما نشرحوا لكم طاي كي دايره لا طاي ديالو، فيتمون الحوايج، تيت، زيو العيني، شوف الشعر، فرون الجبهه، نيني فغوغار. هادو كاملين كتجبدوا ليا ديال الوحوش، ولكن الوحوش راه قلنا دي فالوريزون، يعني حوايج خايبين. تقدر تمشي لجوجل ولا في يوتيوب دير مثلا شي كونت وتجبد لي على الوحش شي حاجه وتكتبوا هنا. هذا كيتحمد لكم، ميمكنش انا نخرج لكم كلشي. وصلنا الصفحه 37. انا غادي نوقف هنا. انا بدات معاكم 36 35 34 33 وباقي ما نتشكليتش، والله العظيم باقي ما تغديتش. شنو نقول لكم؟ بصحتكم كسكسو وشايه طيبه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تهبطوا لتحت وتضغطوا على زر صابوني موجود اسفل الفيديو، سبسكرايب. وما تنساوش تعطيني واحد زر لايك وتفاعلوا معايا في لاشين وبارطاجيو لاشين مع صحابكم. وبالنسبه اللي ما عندوش دروس ما فيها باش تيليشارجيتو دروس من يوتيوب ولا من هكا، صيفطوهم لصحابكم في الواتساب والفيس، هكا مواقع التواصل الاجتماعي بتساعدوا بعضياتكم. وكيف قلت لكم راه جوج ملاحظات راه قلتهم لكم في الاول، الفكره ديال السوايع والفكره ديال المقررات. ونلقاكم في حلقه جديده ان شاء الله.